وداعاً للحلويات التقليدية. اليوم سنصنع كنافة التيراميسو، تحفة تجمع بين قرمشة الكنافة وطعم القهوة العربية الأصيل. نبدأ بالكنافة. افتح شعيراتها جيداً، ثم غلفها بالزبدة المذابة والسكر البودرة. هذه هي سر القرمشة. الآن لنصنع كريمة المسكربوني الغنية. نخلط الجبن والسكر والفانيليا، ثم نضيف كريمة الخفق الباردة تدريجياً. السر هنا هو التغميس. قهوة عربية قوية بالهيل والزعفران المنقوع. هذا ما يمنح وصفتنا هذا الطعم الفريد والدافئ. نبدأ بطبقة من الكنافة المحمصة والمبردة، نتبعها بالقطر الخفيف، ثم طبقة سخية من كريمة المسكربوني. هذه خطوة المحترفين. أغمس القليل من الكنافة المتبقية في منقوع القهوة الدافئ، وأضفها لطبقات أقوى وأعمق من النكهة. نكرر الطبقات، نضعها في الثلاجة لتتماسك، وعند التقديم نزين بالهيل المطحون وخيوط الزعفران الفاخرة. هذه الوصفة ستدهش الجميع. كنافة التيراميسو، حيث يلتقي الشرق بالغرب في طبق واحد، شهية طيبة.